فيديو جديد. كان عندي العصفورتين دول ما كانوش بيبيضوا خالص. اول مره يبيضوا قعدوا حوالي 5 6 شهور ما فيش حاجه خالص، مع ان الذكر ما شاء الله كويس قوي والنتايه كويسه. انا هنا لازم أنا اخبط على البياضه كده عشان الام تطلع، يعني تطلع بره، ما افتحش البياضه وهي جوه. بس يا جماعه انا ما بفضلش البياضه دي خالص. انا شخصيا انا ما بحبهاش. انا بحب هنا الام طلعت اهيت، انا بحب البياضه اللي بتتفتح من فوق، اسهل واحلى بكتير واحسن من دي. على الاقل بتكون كبيره شويه، بيكون حجمها كبير، انما دي بيكون حجمها صغير قوي. يعني العصفوره لو مفرغه 8 بيضات بالبياضه دي، ما اظنش ان الثمان بيضات يطلعوا، اللي بتبقى صغيره قوي. دي حاجه. كمان لما بنيجي نفتح زي ما انتم ملاحظين كده العصفوره الصغيره وقعت من هنا، وكمان المسافه قريبه قوي. تخيلوا لو القفص ده متعلق او كده كانت العصفوره وقعت على الارض، كان زمان رجلها اتكسر او جناحها اتكسر. فعشان كده انا ما بفضلش اللي بتتفتح من هنا، انا بفضل اللي بتتفتح من فوق. بتكون اسهل واسرع انك تبص على العصافير الصغيره. انما هنا بتيجي تفتح الباب، لازم تكون حاطط ايدك التانية تحت الباب كده، علشان لو في حاجه بتقع في ايدك على طول. هنا العصفوره دي ما شاء الله مفرغه 4. هي جايبه 5 بيضات. هنا مفرغه 4 بس، دي الكبيره خالص ما شاء الله. دي اللي بعدها تقريبا. في جوه البيضه الخامسه لا، والبيضه الموجوده دي بتاعت عصفوره تانية خالص. كل ما تبيض بيطلع البيض فاضي، فانا شلت البيضه بتاعتها، قلت لعل وعسى تطلع هنا العصفوره التانية ترقد عليها فتطلع، انما ما شكلها ما فيهاش امل يعني. دي ما شاء الله مفرغه 5. لا مفرغه 4، سوري اسفه، مفرغه 4. ده الذكر والنتايه واقفين بره هما. كده انا قفلت البيضه، فعشان كده انا ما برجحش البياض دي خالص. بيكون حجمها صغير قوي، وفي نفس الوقت الفتحه اللي من قدام دي ما بتكونش حلوه قوي. لو من فوق احلى، يعني بتبقى اسهل واسرع انك بتكون فاتح على طول، بتبقى شايف الحاجه جوه وكده. بتكون احسن واسرع يعني.